سلام شيرات، كراكم حباباتي؟ لاباس الحمد لله. راني بعيده شويه وطولت مانيش ندير لي فيديو، راني مكومبيا في لاطونت وبغيت نوريكم كيفاش ننظم روحي في لاطونت. بورطون مانيش بيان اورغانيزي كاع صوالح عندي، شويه شويه راكو عارفين. هيا منا من تعرفوا باللي لاطونت مانيش عارفه، الله يباركم الحال الضو مليح الحال. شوفي غادي نوريكم من بعيد. هيا خواتاتي باش تورغانيزي روحك في لاطونت. هنايا ما عندهمش صافي دير لا كويزين ولا، خصك تجيبي صوالحك كاع. وباش تجيبي صوالحك كاع نبداها لكم منا. هاد الكيطون هنا في الغالب نقولوا كيطون نقولوا لاطونت. هذه لاطونت كبيره صافي دير ترفد عنها ما ترفد. منا راني دايرين لنا هاد القصبه دايرينها لنا باش تحطي صوالحك وطيبي وكاع. خصك تجيبي هذيك القرعه كيسموه الغاز. فوالا الغاز. وهنا وين جبت هذيك تاع الفراش درت فيها صوالحي تاع لي زيبيس وكلش باش ما يقعدوليش فيها الارض محطوطين. حاشاكم اللي راهم دايرين كي المجرى باش ما يفوت. وهنايا السله هاي تاع الماعين جبتها. يعني اللي تعقلوا لي كنت نقول لكم باللي كنت دايره فيها الخضره، هذه هي ما قستهاش وتلاقيتها دابا كي جيت لاطونت تلاقيتها. الخضره تاعي حطيتها هنايا، ها هو الزيت والطوماطيس والحي كاع كلشي هنايا. هاد الجهه منا تخليها سبيسيال الاخر. وهذيك اللي هي لي زيبيس قهوه سكر لاتاي نسكافي كلشي راني منظمه تحت تما. كلشي راني منظمه اخواتاتي كما قلت لكم تما. وهذه هي الكوزينه. ماشي الكوزينه وين نطيبو منا، هو شويه كبير. الوغ منا كي تدخلي راني داير هنا الفونتيلاتور. ها هو فريغو هذا صغير، فريجيدير صغير نحط فيه كاع صوالحي. تالمون زعما ما عنديش وين نحط كلشي، راني حاطه صوالح تاع لي كريم ولا ليستيتيك مكياج وصوالح تاني هنايا. وقشي ها هو هنايا في هاد الخطره ما جبتش بزاف لي صاك وكاع البلاصيق صح راها تما. وهيا كي راني مفرشتها ما يعني عارفه لا راهي تبان لكم ولا لا. هاكا كبيره كبيره لاطونت. شوف و ميم طون راني غادي ندير حشايه هنا في لي طونت. الماكله هذه هي القلي لا بوري لي فريت لي زومليت وكل شيء. شهوه تحرصي باش تكون ماكلتك نقيه. شوفوا كيما اليوم غادي ندير لهم هذا هو حشايه. غادي ندير لهم دي بروشيت، ندير لهم شويه دلو وسالاد وليموناد وهادو لي مايونيز موطارد وكل شيء. بغيت نعطيكم نظره برك على الكامبينغ في لي طونت. وما نسوش خواتاتي الصلايه الصلاه قبل كل شيء. وصوالحك اللي تسحقيهم كما انا دروك ما كي هنا ما كتبش عليك ما خاصني حتى حاجه. كلشي عندي لي بون، عندي صوالح البحر ثاني راهم برا. خواتاتي غادي نكمل لكم نوريكم لقطات برا في هذا الكامبينغ وهي معايا. أعطيني أنا النص. نقدي حلوين. شوف كيف باقي
ها هو الشيء اللي تحشينا طاب. درنا لي بروشيت اللي وريتهم لكم قبيله، درت لهم لي فريت والسلطه، ودرنا لهم شويه تاع البلو وليموناد مايونيز مونطارد. راه هذا الماء حاله ما كنتش تشوفوا مليح، راه الليل والعنب وكرموس. وتبقوا على خير في فلوق واحد اخر، حتى ندير لكم دوره في برا ونديرها لكم وحدها في فيديو واحد اخر ان شاء الله. سلامه.